واش اخوتي، ça va عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم اليوم غندير مراتي لواحد البلاصة ما عمر شي واحد دا ليها مراتو. انا من الصباح وانتم، ماشي من الصباح، من شحال هادي وانتم كتقولوا لي خاصك دير لمراتك، تفعل لمراتك. انا اليوم اتخذت واحد القرار، فقت منرفز واحد شوية وقلت علاش ما نفرحش مراتي. كيف كتعرفوا مراتي راه ما كتفرحش بزاف، غير حتى كنتلاقى مع انا عاد كتفرح، يعني كتحاول ترجع الطفولة وملي كانت صغيرة بزاف الامور. الطفولة مالي عندي 70 عام. غير الفرق بين الطفولة ديال شحال هادي والطفوله ديال دابا، شحال هادي ما كانش الضوء، ما كانتش la connexion، اما دابا راه ولات la connexion 5G. 12 درهم. والله ما كنكلاشي كامل، كفهماني غلط والله. المهم بقاو الطفولة اللي سمعني نرجع الطفولة يسحب عندي 60 عام. ومالك راه عندك غير 46 عام، راه ما عندكش 70 عام. الربعينات تيقول لك راه يلاه تحلوا لك العينين. وتبارك الله مزوجه جوج المرات وتحلوا العينين، ماشي وسير الله مشكل. ياخذ فيك الحق، شوهتيني. غتبقاي بايرو تلبسي عليا الابيض. ان شاء الله. وديك الساعة شوف شكون اللي غيتزوج بك. غنبقى معاك 7 سنين، الا بغيت تجي الموت غير تجي، حتى تكمش لك الوجه وما بقى فيك ما يتشاف، عاد ديك الساعة نموت. انت اش غندير بالزواج انايا؟ نعيش الحياة ديالي. وكاع كتقولوا غير لما لقاتش الراجل كتقول اش باغي ندير بالزواج. ومال انا كيف جيتك؟ لا انت سيد الرجال. ايوا ولكن هكاك. الزواج راه ماشي شي حاجة. هادشي بالنسبة لهذوك اللي ما لقاوش الراجل هما اللي كيقولوا الزواج ماشي شي حاجة. راه ما كايناش شي مرا كرهات الراجل اللي عمر عليها الدار. واش تنافقوا في ريوسكم؟ ماشي كتنافقوا حنا، راه كتنافقوا في ريوسكم هما الاولين. على انت دابا. انا راني عجبت بقيت معاك حتى هاد المدة، لحقاش انا مريضه بالجيل العاشق اللي عجبت باقي مخليني معاك حتى هاد المدة. سكتي سكتي. المهم كملوا معنا الفيديو. ما تخيلوش فين ديت مراتي. انا متاكد غادي تسولوا فين دا مراتي، ولكن الا كملتي الفيديو غادي تعرف فين ديت مراتي. ما علينا، مراتي قلت غادي نخرجها نديها لشي بلاصة اللي وديتها لاحسن بلاصة في الصخيرات، ما كيجيش ليها اي واحد، كيجيو ليها غير الناس ديال النصارى ديال الكور. مراتي جات تاكل احسن حوت واغلى حوت هنا في الصخيرات. راه هي فرحانة مالك ياك، راه غنوكل دين امك الحوت. الحوت. راه ما كاينش في الطاليان، هما مولفين غير بالبواط، فهمتيني؟ انا غادي نوريها الحوت يلاه مصيد وداير، ماشي اي حوت، خلي من داك عرفتي شنو، حتى نجيبوه ديك الساعة تشوفوا. بالهضره راه ما غتيقوش، والله تنقهمك حوت بالله، قسما بالله. تماك في الطاليان راه عندكم داكشي ديال les produits ومواد حافظه. محرومين حنا من الحوت. وخاصك تفهمي واحد القضية، راه داك الحوت اللي كتاكلو تماك راه حنا اللي كنصدروه وكنجيبوه لكم باش نديرو فيكم خير. Maroc. made in Maroc، اي بلاصة made in ما Maroc. عندهمش هما الحوت. يعني حنا راه كيجي من هما مالين المغرب. الشيء متواضعين وصافي. made in Morocco. made in Maroc. راه انا غنمشي للطاليان راه ما غيتيقوش، او هذا الموديل هذا مغربي. انا راه كنتخيل راسي ما غتحطني الطيارة تماك، علاش غنمشي على ال bateau ولا على الطيارة؟ غتمشي في الطيارة. لا لا لا، الطيارة اول نخاف مرة طيح لا بيا. اول مرة فيزا. باغي نمشي في ضروري ال bateau، انا نكذب عليك ال bateau. الطيارة اول مرة جيتي لاوروبا فين ما مشيتي اول مرة خصك الطيارة Royal Air Maroc. Royal اما Maroc سميتها ماشي مشكل. ملي غنمشيو في Royal Air Maroc فهمتيني، غنهبط غنشوف الطاليانيين اش غادي يديروا عليا تماك. انا يقولوا كنأوزي نزار كاع الحاجة السبيتي. المغربية made in Maroc كنأوزي. انا راه الطاليان produit في مغربي، المغرب. produit chimique. اي حاجة فيها made in Maroc كنستعملها انا يا في الطاليان يا في المغرب. وانت مستعملة موديل مغربي، كي جاك كنبغي. الموديل المغربي؟ انا واعر في الفراشات، استغفر الله العظيم. أعوذ بالله. المهم تعمر الطابلو وغادي نوريكم. واخيرا جات الاكلة اللي مالك محرومة منها وما كتاكلهاش في الطاليان، واش فهمتوني؟ حققت لي هذا الحلم، واخا يبان لكم هادشي عادي، mais انا حققت لها ملك. شوفي. وياه. جبت ليها الشوايه، الطاجين ديال بوزروك. عندكم بوزروك في الطاليان؟ عندنا ولكن محرومين منه، قولي محرومين منه. يعني ماشي جديد. جبت لها الفريت. ماشي fraîche. سكتي. قديم. الفريت ديال البطاطا الحلوة، OK. ها هو الحمد لله الحامض راه جاي من واد باش نقول لك شنو كاين. انا بلاش. لا لا عارف، لا لا عارف شنو مالك. الحامض راه دابا جاي من كيدير واد زم. تنطي لها، كيدير الشعور ديالك ملي وجدت لك الماكلة اللي محرومة منها من الصغر. الطويجنات ديال البوزروك وبريد والشوايه، ديال هذا هو الماكلة اللي منعنع. كنموت عليه انا، والبراد ديال اتاي مغربي اصيل، ثلاثة الخبزات، هذا هو وشليضات هما جايين. يعني هذا اللي هو ما كيعرفش الأكل اللي يعيش كنبغيه. وصافي. يعني مراتك ديما وفر لها داكشي اللي محرومة منه هي، ماشي ضروري شي حاجة تكون غالية. وياه. واش فهمتوني؟ دابا واش كاين درتي السكر؟ درت. وحيدي عليك، حيدي عليك وكولي. بسم الله. دابا فما كنبغي ناكل كيجيو المشاش حدايا، ما فهمتش، وانا عارفين اني حنين. قلبي بيض بحال الحليب. وما شتينيش انا، رانا هو بديت وعطيت القطة هي الاولى. ما كنقدرش ناكل المشاش كيشوف. وفا عرفتي اش دير في ال sac؟ paquet ديال الفرماج، المشه اللي لقاتها في الزنقة كتعطيها فرميجه. انا وتعلمي منها انت. والله وراه درتها عندكم في اكادير، شريت الفرماج وليت كنعطيها. تعلمتها من وفاء، درتها في اكادير، خديت الفرماج درته في ال sac. شي ملي كديري الخير في المشاش كيفيض عليك الله الحليب. الحمد لله. المشاش راه ابو هريرة كان هو علاش تسمى ابو هريرة؟ لا كان كيعطف على المشاش، تيقول لك الجنة نيشان، المش طراطي خايب اقسم بالله تمشي جنان. المش راه عنده 7 بصفة عامة. دير في السكر نجي هو راه عاطينا على قده بزاف. اخليه. بسم الله. النزار خذ الخبز. هكا الطريطي. الطريه شنو هي ثاني الطريطي؟ عرقي يا مالك، مرحبا بك وفاء. ميرسي لاله خطيك. عرقي يا مالك، كولي لي السردين وتبني لي في المذاق. شبعانين هذا، شبعانين في هاد البلاصة. بطبيعة الحال بلاصة الحوت المرسى، شبعانين حوت في المرسى. هانتوما الحوت ديال الصخيرات شي حاجة هائلة والله العظيم. دابا اش بغيت نسولك، السرديل عندكم في الطاليان رخيص ولا غالي؟ غالي. واش شتي؟ دابا نتوما السردين في المغرب ما عارفينش بقيمته وما عارفينش بالمنافع اللي فيه. نتوما حاقرين السردين في المغرب، ولكن حنا في اوروبا عارفين بقيمته، واغلى حوت هو السردين عندنا. بنادم حتى كيمشي لاوروبا عاد كيعرف بالقيمة ديال السردين. برافو. دابا هادشي اللي عندنا موفر هنا في البلاد كنقولوا راه عادي، ولكن بالنسبة للكوار بحال مالك من الجالية المغربية ملي كتجي للمغرب كيف ما كتشوفوا عرقنا هاد الطباصل بقاو هاد الطباصل. مالك بغيت نسولك واحد السؤال اللي محيرني، واش هادشي ديال الشوايه عندكم في الطاليان؟ عاودي كون كان عندنا في الطاليان كاع ما تشوف كمارتي انا في المغرب. قولي انت كرشك هي اللي جايبها. انا تجيبني كرشي، اش غيجيبني انايا؟ تجيبني الشوايه وكيجيبوني الطواجن والكرعين والولسيس، هو اللي كيجيبني للمغرب، حيت هادشي ما كاينش في الطاليان. بغيت نسولك قبل ما تعرفيني كنت كتجي للمغرب خطيبيطي خطيبيطي؟ لا، كنجي مرة في العام بزز. دابا الناس اللي كيعايروني خاصهم يشكروني لانني كنجيب لهم الجالية المغربية دخلوا العملة الصعبة هنا في بلادهم. وراه من غير مالك راه كتشوف قبل مالك كانت كل مرة ما واحد وهذوك من الجالية المغربية ديال تماك، غير مالك صدقات لها ملي تعرفت عليها سدات عليا الكرياج، كنتي ما تشوف لا هاك لا هاك. الله يعز الحكام. ما تيقتي راسك. الله يعز الحكام. غنمثل معاك واخا حبيبي. يلا كولي كولي وعرقيها. انا خدامه. كولي باش تحملي. الماكلة هي اللي غتحملني. Quand même راه السردين قال لك فيه ال vitamine C ولا ما عرفتش مع راسك. الطريقة باش كتاكل. عرفتي؟ ضربت الطويجين ديال بوزروك شوايه. والله يمسخك انا ضربت الطاجين ديال بوزروك راه فين كليتي انت؟ لا خديت منه شوية. ما تكذبيش على المشاهدين. قيمرون شبعت. فين هو القيمرون؟ ديال الوفا. ماشي قيمرون واقيلا. قيمرون والكروفيت. قيمرون والكروفيت. سميتو راه قالتها. صافي شبعت. غير بالصحة. حبي صدري مخرشش. ايوا قادي ليه ال parabole ديالو مزيان باش يتقاد. كويس تاتاي. بدي نسولك عندكم اتاي في الطاليان؟ مزيان. عندكم اتاي في الطاليان؟ عندكم اتاي في الطاليان؟ اي عندنا اتاي في الطاليان. لا مثلا دابا الاسر، اسمعني، الاسر الايطالية شي واحد ما عارفش كاع المغرب عايش في الطاليان، الجدر ديالو تماك في الطاليان، مثلا جاو عنده الضياف اش كحط لهم اتاي بحالنا حنا؟ لا tisane، ولكن علمناهم. شنو tisane؟ شنو tisane؟ tisane كيشدوا، عرفتي ديك اللويزه بحال اللويزه. ولكن تسحب لي عندكم الويسكي في بلاصتي. لا دابا هما تعلموا يصاوبوا البرارد، حيت حنا المغاربة خدمنا معاهم وعلمناهم، ولاو تا هما شارين البرارد في الديور وكيديروا اتاي. انا ان شاء الله ملي غنمشي للطاليان غنعلمهم داكشي اللي باقي ما علمتوش. واش لحقك ليهم؟ انا راه باغي نربي لكم الطاليان. اش غتربي انت؟ راه غتمشي للطاليان غنسد عليك بالسوارت. اش هاد الهضرة؟ باغي ندخل الثقافة المغربية الايطالية، يعني انا l'objectif واحد اللي عندي باش نمشي لتما. علاش غنصيفطك للحبس مالني؟ قطيري ليا مع الطاليانيات، نسد عليك بالساروت. والله الا كنطلع معاهم غير في التيك توك كنخلق la zone بلا لغة بلا والو. كيصعب لك انا مشيت لتماك. مشيت تما كان غنصدمك مالك، ولكن مراتي هي مراتي. غنصدمك بحالاش؟ غتشوفيني ماشي ولد البلاد ودغيا درت بلاصتي. يلا. هيا غتمسنا هي الاخرى. ماشي يلاه جيت لي ودرت كي بلاصتي. غديري تديري بلاصتك وانا ما غنخليكش تخرجي. واه كاين الشرجم، غنهرب ليك مره. الشرجم انت راه مولف كتنقزي من الشراجم، انا عارفه عليك القصه القديمه. كنتي l'autoroute تتهربي من l'autoroute تنقزي من الشراجم. صافي ما بقيتش تجبدي لي الماضي ديالي، صافي سكتي. راه تبدلت ملي ضربت 7 شهور ديال الحبس، خرجت بحال يلاه ولداتني امي، تزاديت وتولدت. داكشي كيبقى ماضي. 7 شهور خاصك تشوفي الحبس اللي تشديت فيه. خلينا ساكته، راه بقات في المعاناه، مربوط بالسناسل واللعيبات. خلي داك الجمل راكد وصافي. مشدود. انا بنادم الحاقود ما كنحملوش. انا ناعس وكنقول واقيلا ما غنفيقش. مسموم. كانوا عندي الحسابات تماك في الحبس، chambre مقابل مع chambre. اخلي داك الجمل راكد وصافي. وانا كنت تماك ما كنضحكش، راه كنضحك لك انت ولفتيها. كنمشي تماك ما كنضحكش، ديما مخنزر. الحباس كيكون عنده شحال من motif، عنده شي 11 شده، كيشوفني كيولي يركع. اخلي داك الجمل راكد وصافي. اما انا ظريف معاك بزاف، داصر عليا. ما انا راه قبيح حبي، والله الا قبيح بالله. بصح. راكي عارفاني حبي. حيت لقيتيني انا من شر ما خلق. لما انت مع الساكنه ديال واتسم حنان، فهمتيني؟ يعني تعرفت عليه انا شويه agressif دور. اخلي داك الجمل راكد وصافي. حنا حنان هو الشر، حنا حنان. انا راه ديال كنعطيو الحنه القلب. مخلطه بال sauvage، يعني هذه قهوه حليب انا. نتوما عندكم السم، الله يسر، الحقد القديم. تشربي ان شاء الله. عندكم فاتح. هذاك الحقد. واحد القضيه بغيت نقولها لكم، واش في راسكم بانني انا عايش الرعب مع المراه؟ غنقولها لكم بحال شفتوها بعينيكم. كنت ناعس انا والمراه، ناعسين مغيبين، واحد شويه حتى كتفيق، قفزاتني، كانت غتسكت لي القلب. قلت لها مالكي؟ قالت لي لا حقا كنت كنحلم بواحد الشجره وخرج لي منها واحد الجن. بغيت نسولك ديك الليله مالا شنو طرا لك؟ درتي لي واحد الفيديو، قلتي لي تحمسي مع الفيديو ويخرج يجن، انت سبابي. حتى تمشي للدار وندير لك الرقيه لا ما الشرعيه. تبقاش ديري لي بعد مني حتى تجيبي لي الجنون. ديما عارفاني راه. كتحرجيهم عليا. صنطي لي، واخا نبان لك هبيل راه كنعرف ندير الرقيه الشرعيه. سوره الفلق غتولي قد قد العود. يلا زيد. الله يعطيني وجهك، من عندي وجهك راه درت به حق ما غندير به. بصحتكم لا بصحتك مالك. اش غندير به؟ التليفون كتشارجا بعدا شي شويه. ما درتي لا حتى انا ها. كي ديري هذا، ديري هذا. شوية، آه. ديري هذا. واش انا عندي شاكوش اللي ستاب تحطها ليا في هاد الصاك؟ ايش هضري بزاف، راه كتلقاي المتعه ديالك ملي كتبقاي تهضري. انت باغا تهضري وصافي، يلا. كنت غنكحل عاوتاني. سلام اخويا، الله يحفظك. السلام عليك، غدا ان شاء الله. الله يكبر بك. الاحترام كيحترموني قسما بالله، ولكن رجولتي ناس ولاد الناس كيحترموني. باش كيقتلوني هادوك دابا اللي ما غاديش نقول محرومين، لان الحرمان كبرنا فيه حنا واحد الوقت. جدوك ناري هادي سيرون على الشيطان واستغفروا مولاكم، ما كاين غير الله والموت، ما كاين غير الله والموت. نزار نمشيو للمرسى، نمشيو للبحر. شنو نديرو في نضربو. البحر؟ نمشيو للبحر، بغيت حنا باغيين نتمشى. نحرقوا، يلا. نتمشى، انا راه جايه مشوقه فيه. واش عركتيها؟ جبتك للمرسى، يلا طلعي طلعي وسدي فمك وبلا ما تهضري بزاف، ينعل ما نخسروا في الهضره. كنعاني. انتم المراه دايرين الواجب ديالنا، دايرين. راني كنعاني. دايرين الواجب ديالنا، الحمد لله. يعني هذا هو الزواج اخوتي، فهمتوني؟ الزواج فيه مصائب، فهمتوني اخوتي؟ يعني ملي كنت مصاحب راك الحمد لله بخير ولا خير، عندنا المراه، الاولاد، والدينهم ولا المهم غنولدهم ان شاء الله. واش غنقول لكم؟ مسؤوليه، المسؤوليه اخوتي صعيبه، نكذب عليكم. يعني اللي ما قادش على الزواج. عندك نظاظر ولا ما عندكش ملاك؟ نظاظر درتيهم في الصاك دوك الكبار؟ OK. يعني المسؤوليه صعيبه شويه، فهمتوني؟ يعني ملي كتكون مزوج وهادي. شنو قال هذا؟ شنو قال؟ ما سمعتوش. الله يعطيني وجهك ندير بيه لاباس. كيف ما قلت لكم اخوتي، يعني ملي كتزوج اش غنقول لك، يعني داكشي اللي كنت كدير شحال هادي راه ما كتبقاش ديرو. يعني كتبقى المراه وزيد على ذلك وخاصها تفيق وحامله والحمل، فهمتوني؟ وخاصك تدخل. راه عيط ليك. خويا العزيز، الله يكبر بك، الله ينورك. يعني وخاصك مع 8 تجي من الخدمه، تدخل للدار، تعطي الوقت لمراتك، فهمتيني؟ يعني هادشي كيكون شويه ما ساهلش. بنادم كيكون مصاحب وفي الاخر كتقول لي صاحبتي تزوج بيا باش ما تبقاش بايره، وملي كيتزوج بيا يعني كيشوف الحياه اللي كان كيعيش شحال هادي ما غيب. انا دابا من راسي وجبد، انا تزوجت بالمراه والشعر الشعر ولا فيه الشيب، ولكن ما عليناش، على قبلك بنت واطزم. انا راه وصاني عليك باك، خاصك تعرفي شنو كاين. عرفتي علاش داير لك غير هكا؟ كتغلطي معايا وكندوزها لك باش غير الماء. المهم عرقاتها المراة، تبارك الله عليكم وتحياتي لكم.